حسابك قبل كيلو لازم ترافع الباج مالتك وتصيح وحق العباس افضل انا بهاي الجامعة والحسين مو حرامي والعباس هنا انا مداوم، لان ما يصدق خلاص. اذا ناسي ماكو، انت احلم الطب مستحيل ماكو. يابا انا هنا اداوم بهاي المكان، هنا بهاي، يا هو انا هنا طالب منتسب لهذه، يعني انا مو كتيبة رقم حتى اقعد من 7 الصبح حتى اجي هنا اطب المكان ما اعرف بيه احد. اكيد اكو، بس ناسيها هي هاي الهوية، الباج ناسيه، سهيت الصبح ماكو، وهذا وجهي غسله نص ونص انه تريد نحط فتطلبني. لا ما تطلب. من يثبت انه انت طالب ويانا هنا؟ من ما يقول انه انت جاسوس وجاي تفجر؟ ايش مدرينا احنا معلوماتكم؟ شو اسم رئيس قسمك؟ شو اسم الطلاب؟ شو اسم صاحبتك؟ شو اسم امك؟ هو لا هي هاي هيك على مود شنو؟ احنا نحافظ على نطاق خو اذا تجيب ضيف وياك، اذا فاجأة اذا تجيب ضيف، اذا تجيب ضيف مثلا هو اصلا ما مستحيل الطب يبو. اذا طبيت فاجعة ماكو، يخلص الدوام وتعود يقتنعون ل 12 خلص الدوام. كان ايش عنده جاي؟ شو ايش عنده جاي؟ هو غير جاي يتونس من الصبح. خلص الدوام، اذا تطبب ب 12 ماكو، تحلف له بالقران يابا وحق علي بن ابي طالب انا هنا ما بتاعت امك نهائيا. مفاجأة، يسوي لك فاجعة ويخليك تلعب روحك من الصبح. يلا يلا تفضل طب منكم لله و bye bye.